قالوا الزهر يجي مرة في العمر، وشي قال الزهر وهم وكل شي من العقل، وانا حاير بين القوال ما عرفت نطيق كلام العلماء والعقال، ولا اللي على الزهر ضربوا المثال. وقال زهر المسعودة بضفار هاته بش عليه، وفسعة السقعة بيديها تدفنه، كي اللي تزاد موم زغرت عليه، وكي اللي النحس تزاد شكار محرفه. شي قال ما كي اللي نحس ولا زهر، كل شي بيدني الله مطر. وانا نقول لكم سمعوا الحكاية زهر ومرشا، حكاية نبعة من قلب مرشا سحرية، وعلى لسان روح الزهر مروية. قصة ناس عايشين معاك ومعايا، والخيال سلطان طعم الحكاية. إلى نقلب على سعدي وقولوا لي وين نصيبه، زهر ومرشا كاينة. وإلى موضر لي وعدي وقولوا لي منين نجيبه، زهر ومرشا باينة. نضل نجري موراه سعدي وين نلقاه، نضل نجري موراه سعدي وين نلقاه. قولوا لي لله زهر ومرشا كاينة، زهر ومرشا باينة، زهر ومرشا كاينة، زهر ومرشا باينة. قالوا لي يا نصبار واصبر عيالي، زهر ما جاني وعيت نقلب نقلب ونبري. وقولوا لي لله زهري وين نصيب، زهر ومرشا كاينة، زهر ومرشا باينة، زهر ومرشا كاينة، زهر ومرشا باينة. وعدي ويا وعدي على زهري وسعدي، اشنو الدري دخل الجامع؟ شكون عرف؟ كيفاش شكون عرف؟ وياك زعما ديتيه معاك؟ راه بلغتو القبيله ونعت لي المسيد، قلت لي سبع الدراري علي داروا ديره. ويلي ويلي على علي داروا هالدراري يديرها هوايا. لا انت الزربك اش كنتي غتخسر كون وصلتي تلفو من الجامع؟ لان الخاطري راه شهموني الحنزازة اللي الزحدة يبقى يحنزز فيا، كنسلم عليهم ما كيردوش ليا حتى السلام، وفيهم اللي كيشوفني كيبدا يتعود بالله. وخفت لا ندار مع شي حد ولا ندير من ناقص كاع ورجعت فحالات. واش مشارك فيهم؟ كنت تنخلهم وتوصل لي انا الدري حتى لعند الفقيه وتعطيني فيدو وتهضر معاه وتوصي عليه؟ شي لا كنعرف فقيه ما يحتاج شي توصيه، ولدك غيبقى ياكل في العصا حتى ما يقد. ولو هالغالي لا واه، انا ما وصلتش شي ولدي باش ياكل العصا، انا مصيفطه باش يقرا. وزيدون وليدي زهر راه قليل الصحه، بغيتيه برا يلبس عليه يموت الفقي فيدو. وياك بغيتيه يقرا؟ اييه بغيتو يقرا ماشي ياكل العصا. والله يجيبك على خير، راهم مقودين وبعقولهم وكياكلوا العمود. ما بقى هذاك المطروش ديال ولدك. ما تقول شي على الدري المطروش، دابا تشوف هاوجي هاوجك هنا هانتا هاي ها. دابا تشوف الى مولدي تعلم وقرا وعاد سني. دابا شويه غيبالك ها هو داخل مع الباب ودير اللوحه فوق راسو ومخرج السلكه وتابعينو الدراري فرحانين، طالب طالب يا ايو يا فرحه امو بوه، طالب طالب يا ايو يا فرحه امو بوه. واتي سكتي كتزغرتي
ومالي اللي ما نزغرت شاي. واتي سكتي واش كتصحابيها بصح؟ ومالي اللي ما تكون شاي بصح، ترى ما عرفتيها عد من. ايه عرفتيها عد من، هتكون عد من تكون. تر ولدك جات تم ووقفت. فلق من شري ما خلق، فلعود برب الفلق من شري ما خلق، فلعود برب الفلق من شري ما خلق. بلا ما تمحن راسك راه كاع ما غادي يجيو. اش قلتي؟ قلت لك بلا ما تمحن راسك راه ما غايجيوش. شكون قالها لك؟ حيت فاش كنت جاي تبعوني وكانوا كيغنيو عليا وكانوا كيقولوا الى الزهر بنوار تعلم يشد الدوايا والقلم، انت محو لي فيلم سيدو نمشيو نشرحو الغنام، الى الزهر بنوار تعلم اهلا حابسين الدراري علم سيد على ود الزهر. اياس حابسينهم حيت خايفين عليهم من السقوعيه ديال داك بنواره. اش من سقوعيه؟ اتقوا الله في خلقه بلا ما تعصاو، هادشي اللي كديروا راه حرام ما يبغيه لا الله ولا العبد. اسمع السعماره، الا كنتي مشيتي للمدينه جلتي وقريتي وتفقهتي راه كلشي نعطيوك فيه الحق، حتى القضيه ديال هاد السقع بنواره راك خطيتي فيها وتحدات لك الفهامه. فاش غلطت سيادي؟ ملي قلت لكم غلطتوا في حق الدري. هذاك الدري صقع ومنحوس، وإلا مشيتي تصبحتي عليه نهارك لا بدا تجرى فيه شي حاجه. اعمروا قلوبكم بالله وبالايمان، التطير راه حرام راه ما كيبغيه لا الله ولا العبد. سيد الفقي نورهم بالله يرحم من قراك وبين لهم الحلال من الحرام. العجب السي الفقي، انت زعما اللي قاري وفاهم كيفاش تخلي هذاك المنحوس هذاك الصقع يدخل عندك للجامع. اسمعوا الجماعه، سعمار راه عنده الحق، التطير راه حرام. وشنو هو هذا التطير سيد الفقي؟ التطير مثلا الا صبحتي على شي واحد وبدلتي الصباح كتقول هذا منحوس ما نتفايتش به، هذا هو التطير. وهي ايش هي زعما سي الفقي؟ بغى يقول لينا باللي الزهر بنواره ما صقع ما منحوس. نعلو الشيطان يا جماعه، الفقير ما كيزيد شي من راسو، هادشي راه مكتوب في القران. سمي الله الفقير وقرا عليهم الايه اللي كتحرم التطير. الناس القبيله سمعوا الفقيه وقنعوهم كلام عماره، والنهار التالي شي منهم رسل ولادو للمسيد وشي بقاو خايفين وفضلوا ولادهم يبقاو بلا قرايه. من الخير الحمد لله ربي كبير. يا عود زهر غادي تبدلو، سكتي بعدا نخليه يكمل لينا. كملها السي روح الزهر. وفي الصباح تجمعوا الوليدات قدام باب المسيد يتسناو الفقيه يوصل، وحداهم تبت زهر كما وصات امه وعليهم تعزل. داز الوقت والفقيه اللي ديما يسبق الدراري تعطل. ها
الفلوغ. يلا. تساءلون عن النبأ العظيم الذين هم فيه مختلفون كلا سيعلمون أن نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. صدق الله العظيم. الله يفتح عليك يا ولدي. بلاتي حفظتي اجل لنا؟ لا. واشنو بغيتي؟ انا سمعت امي كتقولك السرقه حرام. معلوم السرقه حرام، حرام الانسان يمد يدو على ديال غيره. وليني لا مسرا شفت. اش شفتي؟ شفت هذا ديال الخبز ديال هذا ودارو في قبو. والله حتى كان الخبز ولكن ما عرفش شكون اللي هز ليا. ها هو سقي. ها هو صافي مشان انا نفوت ليا الخبز. مزيان ولا عندي المخاره هنا في الجامع. ها جيبوه لي نقاد ليه طلعو. صافي مسكين الخبز نقص من عنده مشى القب جلابيتك. هاللي سرق ديال الناس مزيان باقي تسرق ديال الناس. هاك هاك انا اللي هاك هاد المره سرق مزيان. يلا بسم الله. وفراجة هي اليوم كيف جيتكم؟ جينا كديما ديما شعل الصداع ونمشي على البلا. وكيف جاكم الزهر؟ لا بس في عق راه تفقع. وانت الزهر عجبك الحال؟ تفرج شي شوية قول لي كيف جاك لعبي؟ والتدوي كيما جاكم جاني. هي عجبك غير هو داك اللعب فيه التوعات. هذاك الولد مسكين بقى كياكل فعصا حتى ما بقاش يقدر يوقف على رجلي. بقى فيه ياك هو اللي ديما كيحرج عليك الدراري باش يجريو عليك من المسيد. ولكن هو ما ضربنيش. هو مسكين بقى كياكل فعصا حتى ما بقى قد. وهاديك راه هي حلاوتها اللعب اللي ما فيه عصا ما عندنا ما نديرو بيه. ياك يا ولد الزهر حتى انت دابا تجي نوبتك. فاش؟ تلعب الفقيه وتجرب حتى انت الفلاقه. لا انا ما بقيتش باغي نلعب. بارك عليا غير لعب صاحبي عاود له. ياك الزهر انا لعب زوين في العصا لا فلاقه لا ضران. لعبك زوين الهبي عاود الهبي. يلا نمشيو نلعبو بالكسبة ديالنا وركبو على العودان ديالنا ونمشيو في حالنا. وتجلس راه مازال غادي نمشيو للمسيد باش نلعبو مع الدراري والفقيه على دخول الحمام كيف خروجو. شويتي
نعاود لي الجوع ما خويت. سير تلعب الخزره باقي ما طابش. فوقاش غير طيب. تا سير حيد عليا غتخسر العجينه قلت لك باقي ما طابش. سير تلعب. راح النجات راح النجات حنا سير سير راح النجات امي راه جيت هيا تطلق من جلايلي ما جيت حنا هيا على سلامتك اخالتي شافيه الله يسلمك فين ضليتي غايبه مشيت عند القيام مرات السيد بشير وقفت معاها المنجش وخليتك تحطي في يدك ايوا على خلاتني نحط في يدي علاه شكون اللي علمها تنجش الزرابي ها ماشي انا تحيد فيني بعد مني ياك نهار جات عروسه حتى التحزيمه ديالها ما كتعرفش تقادها ايه كانت يتيمه مسكينه ايه وانا اللي وقفت معاها وعلمتها الطيب وتنج الزرابي بلا منع الله ايوا اجرك الله خالتي اجرك الله بالحق الله يعمرها سلعه مسكينه تهلات فيا وما خلاتنيش نخرج من عندها وكون بنتي عندها مالك ايه هي تقلت عليكم لا لا حاشا لا تقلت عليكم نيت ايوا غير تهنا يا ميمونه دابا من غدا نبدا البيت عندها هي غادا تجلسي عند خيمه السيد بشير يلا غادي نبقى معاها ما تنقرج معاهم اللعبانه وهنا جاياك هاكواك وديني معاك حنا سيد نور بعد مني حجارك يشدوك ويلي على الشيطانه خالتي تتقولي للدري هاد هضره فوجو مسكين عصابي تقولي لولدك يبعد مني بحرا ما لقيت باب تحل فوجهي نوضه وليدي سير بدل ساعه اخرى سير لعب برا نوض انا حنا عزيز عزيز ويلي تنوض بعد مني الامان قد تخلني هي بعد مني حشومه عليك خالتي حشومه شوفي الدري مسكين اش داير عليك سيرتي تسقفك وانا كاع اللي مولده من كرشي ما تسق فيا هاد اللصقه انا معاه بالله وبالشرع تين على الشيطان راه عتي يبغيك الدري هاجي نقول لكم قول لي وليد ما كنبغيهاش وما كنحملهاش وملي ما تتبغيها ما تتحملها لاش لصق فيها هاد اللصقه كلها يا بارد القلب لاش وانا صاحبي قال لي يلصق ليا في جليلها ايه انت بعدا عندك صاحبك ايه هكا شكون هذا اللي سخط عليه امك ويتصاحب معاك صاحبي نحسن نحوس خرابو في خرابو خرابو في خرابو امشي معاك خرابو بعد مني تجي هنا تجي هنا سكع هتسكع تجي هنا سكع اجي هنا في غادي هيا سدت عليا الباب عبرت عليك تسد عليك الباب اجي هنا اجي سيد جلس واخا وليدي هادشي اللي ساير تقول فيه راه تيخلع تيخوف ولاني عبرتي عليها ياكي بردتي ليا قلبي فيها وعطيني خبايج ويلي الخبزه انت بلستي عليه خسرتيها المسخوط خسرتي العجينه المسخوط خسرتي ليا الخبزه الصقع زهر قرب قرب نقول لك قرب عندي لك واحد اللعبه غادي تعجبك مزيان ما فيهاش الفلق لا هاد المره غادي تلعبها مع امك وباك كيفاش غادي تلاقي ليهم لعبان كيفاش غادي تلاقي ليهم لعبان باش ينوض بيناتهم الصداع وهما ديما نايت بيناتهم الصداع لا صداع هاد المره ما غاديش ينوض غير بيناتهم هما بجوج وشكون اللي غايديروا ملي نوض صداع غادي نوريك شكون كيفاش غادي نوريك كيفاش وعلاش باغي تعرف علاش اه الاولى ملي غادي هما غادي يتخاصموا وينوض بيناتهم صداع ما غاديش يبقاو مقابلينك غير انت اللي ناض فيهم يلقاها معك بطرشه وينهصرك والثانيه ملي غادي تخاصمو حنا غادي نضحكوا عليهم شويه وصافي وصافي ياك بعد هاد اللعبه ما فيهاش الفلاقه
الله اعلم ليش غادا توصل. السير الدقه الغالي واتي كتشوفي النعاله اللي نكسبوها هي سي تقطعات راه ما حدا تقاقي ويا تزيد في البيض. قولي بعداتي تي فين كنتي؟ مشيت زعما كاين ناس نجيب عويدات ندني بهم عويفيه. واش تك مجيبه والو في يديك؟ اش نجيب في يدي اش نجيب؟ ماشي رانا تلاقيت بعيال الدوار تيحطبوا حلفوا هما اللي بابغاو يخليوني نهز عويد واحد واخا خسويت فيهم ايمان. يو وتي زعما انا كنعرفك ما ساهلاش وتقوليش هي راه غلبوك ورا الحميه تتغلب السبعة الغالي ماشي راهم هدوني وقالوا لي والله مشيتي تاخذيتي الحطب من ارضنا يا على ما علمنا بك شيخ القبيله. ايه كنا بخيرنا وخميرنا وبديالنا ما يتجمل علينا حد تولينا بحال التلاله لاصقين في الدوار نايجازي من كرحيله وسباب وصافي. وبركه مضرب معايا الغالي بركه عليا من هاد الهضره. واش تاعك المجوج تلقتلهم فيا وشكون غلهم من غيرك انت؟ ماشي انت اللي وصلتينا لهاد الحال؟ واصبر صبر الغالي دابا ربي بدل الحال بحوال. صبر كون سلمنا امرنا الله بوحدو من النهار الاول كاع ما نوصلوا لهاد الحال. تير واحد مره ما كتقنعيش كنا بخير وعلى خير تولينا حاطين يدينا في يد الدجال قاطع يدو من يد الرحمن يلعب بينا ويلعب ولدنا. ويلا بلا ما نضيع الوقت يلا تجلس. سميت باك راك عارفه وقول لي انت سميته الغالي ما سميته ميمونه ولا ام تباك زعما حناك شافيه داك الشيء. شوفوا سكوت جيب لي واحد الحجره جيب شنو ندير بيه؟ نصبر وانا غادي نقول لك زيد يلا با اش كاين؟ بغيت نقولك واحد السر ولكن تسترني. سر؟ وفرحي وسعدي ولدي دار عقل وتعلم يدوي ولا عنده سر ميمونه وميمونه تعالي تسمعي راه ولدك ولا عنده سكت لا تفضحناش راه زعما مخبي عليها ياه وشنو هو وليدي السر وبلاش بلده بلاش يا وليد واش كتعرف شنو هو السر؟ اه كنعرفو وفرحي وسعدي ولدي تبارك الله كبر ودار عقل ولا عنده سر واسكت دابا خلينا نقولو لك بركه من الفضيحه انا وليدي انا ساكت شتي ما في الصباح وبلاتي يا وليدي بلاتي هاد النهار هذا ما هاد النهار هذا خاصني نتورخو
راه القبيله خاصها كلها تسيق اخبار. ولدي انا عنده سر. ودو يا وليد يلا قول انا نسمع. فرحني. واش تخليتيني ندوي؟ اسمح لي، اسمح لي يا وليدي، انا اللي غلط. راه غير من فرحتي بيك. فرحتي بيك؟ خليني هندوي بعدا وديك الساعه تفرح. ولا زغرت انت كاع؟ نزغرت والله وليدي، كنت نعرف نزغرت تنزغرت. انا سيدي انا ساد فمي وحاطي يدي على فمي وكاتم فرحتي في قلبي تنسمعك انت كدوي وكتكلم. يعني قولش ويلا تبعني. فين انت؟ فين غادي؟ يلا نوريك السلفان كاين. ايه واخا الا وعدي وسعدي نوض. هانا فين وليدي هاد السر؟ هانا وليدي هانا يا فرحي يا سعدي ولدي، ولا يفهم ولا يعرف لي شنو هو السر. هانا وليدي قول اش كاين؟ اش كاين هنا؟ تما في الطاقة. والطاقة فيها الحجر. وهبيش تما في الحجر. بسم الله. لتحت لتحت. قالوا الزهر يجي مرة في العمر، وشي قال الزهر وهم وكل شي من العقل، وانا حاير بين القوال ما عرفت نطيق كلام العلماء والعقال، ولا اللي على الزهر ضربوا المثال. وقال زهر المسعودة بضفار هاته بش عليه، وفسعد السقعة بيديها تدفنو، كاين اللي تزاد موز غرط عليه، وكاين اللي النحس تزاد شكار محرفو. شي قال ما كاين لا نحس ولا زهر، كل شي بيدن الله مطر. وانا نقول لكم سمعوا الحكاية زهر ومرشا، حكاية نبعة من قلب مرشا سحرية، وعلى لسان روح الزهر مروية. قصة ناس عايشين معاك ومعايا، والخيال سلطان طعم الحكاية. إلى نقلب على سعدي وقولوا لي وين نصيبه، زهر ومريشة كاينة. وإلى موطر لي وعدي وقولوا لي منين نجيبه، زهر ومريشة باينة. نضل نجري موراه سعدي وين نلقاه، نضل نجري موراه سعدي وين نلقاه. Zhar Omracha.